أنا آسف. شوفي كيك تازة، يلا كلي مع العصير، يلا كرمالي أمي. ميرنا، حابة تتمشي؟ انت روح اتمشى شوي وارجع ابني. نحن جنبها، لا تخاف. خليل. نعم. ادخل شوي، البابا بده يحكي معك. تعال ابني، اقعد. ما رح لف ودور عليك يا خليل، كل شي صار واضح. امتى ما حبيت انك تطلق نحن جاهزين. ما فينا نعترض، والحق معك إذا ما حبيت تستمر بهالجازة. أنت شو عم تحكي؟ يعني قصده والله ما بعرف شو بدي أقول لك. ميرنا ما عادت نظيفة. اصحك ها، اصحك تعيد هالكلمة على لسانك، اصحك. ميرنا ما في شي بيوسخها، ما في شي أبداً يدمر حبنا، وما في قوة تفرق بيناتنا. ايه أنا قلت له هيك بس هو أصر. أنا بحب ميرنا لدرجة الموت زاهر، ومو بهالسهولة. ابعد عنا، ما في شي رح يفرقني عنا. الله يوفقكم. شايفة؟ خليل جابنا على المحل الحلو، كل العيلة بنفس القرنة. ميرنا، خليل بحبك كتير. حبيبتي مشان الله احكي شي كلمة، يلا خليني اسمع صوتك يا امي يا حبيبتي. طلعي بوشي. ميرنا، أهلين خليل. أهلا وسهلا. وينك أنت؟ ولا شي، كنت عم بتمشى. ميرنا قاعدة مع ستة. تيتي؟ ها؟ تعا ابني.